تهنى راح تسلق الرجال. احمد استنى استنى. ما ادري شكوى. السلام عليكم. علي مهدي سابق، استاذ مجلس محافظة التفتيش. اهلا وسهلا. السلام عليكم. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. تفضل تفضل تفضل. يا هلا بك استاذ. المكتب السياسي بجبهه الثمانية يا اخوان. جبهة الثمانية ولا بارك الله.